إليها تنتهي الأمجاد، ليست تنتهي فيها. إليها تنتهي الأمجاد، ليست تنتهي فيها. ولا يواريها حجاب، إن توارت شمس هذا الكون من خلف الحجاب. فأنى لكيد الكائدين أن يطفي ضياء الشام، ويأبى الله إلا أن يتم النور. ويأبى الله إلا أن يتم النور، لو كرهت قلوب الكارهين الحق، حتى يردوا بعد ظلم صاغرين. تبقى الشام عالية دون سنائها عال من الأفلاك، ليس يمسها لغب ولا وصب ولا عطب، منزهة عن البلوى، وإن حاقت بها البلوى فرب العزة العظمى ينجيها برحمته ويرعاها بحكمته، ويحفظها على عين له اصطنعت بهاء الشام. فصبرك يا دمشق الصبر، إذا عسرت مشارب صفو هذا الدهر، فإن بعد العسر يسر، وليس إلا الصحو من بعد المطر، وليس إلا الصفو من بعد الكدر. فصبرك يا دمشق النصر قريب، نصرك الآتي كقرب الله من داع لنصر الله والفتح. والفتح، ويومئذ ترين الناس أفواجا على أبوابك السبع العلية، يكبر فيهم جمعا بأن قد حق وعد الله بالنصر. ساعة إذ سيعلم كل من في الأرض أن الحق في الشام، مع الشام، من الشام وللشام. ألم ترى أنها والنصر روح واحد أبد؟ ألم ترى أنها والنصر روح واحد أبد؟ فأيهما لأيهما يقول أنا؟ أنا الأمجاد من قدم ومن حدثي، وأنا دمشق، أنا الشآم ذات المجد لا يكبو، ذات العز لا يخبو، ذات النصر موعودا ومفعولا. وأنا دمشق، دمشق الشام، دمشق الشآم، الجمهورية العربية السورية.